تذنب ثم تستغفر، تذنب ثم تستغفر، إلى متى يا أخي؟ انتبه من مدخل الشيطان هذا، ترى رحمة الله واسعة جدا. جاء رجل للنبي عليه الصلاة والسلام وقال: يا رسول الله، أحدنا يذنب، قال: فيكتب عليه، قال: ثم يستغفر، قال: فيغفر له ويتاب عليه، قال: ثم يعود فيذنب، قال: فيكتب عليه، ثم يستغفر، قال: فيغفر له ويتاب عليه. طيب إلى متى يا رسول الله؟ قال: لا يمل الله حتى تملوا. إذا أنت طفش من الاستغفار ترى الله ما راح يغفر لك، لكن دامك تتوب وتستغفر ترى الله بيغفر لك وبيتوب عليك. قيل للحسن: أما نستحي من ربنا نذنب ثم نستغفر، فنعود للذنب ثم نستغفر ونعود للذنب؟ فقال الحسن: ود الشيطان لو ظفر منكم بهذه. يعني الشيطان ترى وده يدخل هذه الفكرة براسنا، انه خلاص لين متى تستغفر وتتوب، لكن لا تملوا من الاستغفار، فإن رحمة الله واسعة ومغفرته كبيرة، راح تشملني أنا وإياك بإذن الله. أسأل الله أن يغفر لنا ولكم ويعصمنا وإياكم من الذنوب.